الثورة تأكل أبنائها. إنها عبارة شهيرة للثائر الفرنسي جورج جاك دانتون، الذي لم تشفع له مشاركته في الثورة الفرنسية، فتم إعدامه بالمقصلة لاتهامه زورا بتشكيل خلية لإعادة الملكية، رغم أنه كان من أوائل الثوار الفرنسيين الذين دعوا إلى الثورة. ولم يكن هذا مصير دانتون فحسب، بل لقي الكثير من الثوار مسرعهم للسبب نفسه. فكيف وصلت الأمور بالثورة الفرنسية إلى هذا الحد؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنصحبكم في رحلة تاريخية إلى عصر ما بعد الثورة الفرنسية، وتحديداً في عهد ماكسيميليان روبسبير الذي ارتكب الفظائع باسم الثورة قبل أن تنقلب الأمور عليه. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكراً لكم. إنها واحدة من أسوأ الحكايات عندما يتنكر الإنسان لكل ما يؤمن به، فيتحول من ثائر يطالب بالعدالة إلى قاتل متوحش يقتل رفاقه الذين شاركوه نفس الحلم والأمل بحجة خيانة الثورة أو التعاطف مع العهد البائد، بعد أن أعمت السلطة الجديدة التي تولاها بصيرته. تلك هي باختصار قصة ماكسيميليان روبسبير. قبل أن نتناول سيرة هذا الرجل، يجدر بنا أن نرجع إلى الثورة الفرنسية التي اندلعت عام 1789 بسبب سياسات الملك لويس السادس عشر وزوجته ماري أنطوانيت التبذيرية، والتي أدت إلى تفاقم الأزمة الاقتصادية، فصارت البلاد على حافة الإفلاس. عانت الطبقات الوسطى والفقيرة من ارتفاع أسعار المحاصيل وشح المواد الأساسية كالخبز، إلى جانب الظلم المتمثل في تعقب الأبرياء والمعارضين والزج بهم في السجون. فقد خرجت المظاهرات إلى الشوارع، ثم خرجت الأمور عن السيطرة عندما اقتحم الثوار سجن الباستيل في 14 من يوليو للحصول على الأسلحة والبارود من أجل البنادق والمدافع، بالإضافة إلى القمح لصناعة الخبز. كانت تلك الخطوة بداية الثورة الفرنسية التي عمت فرنسا، والتي توجت بإلغاء النظام الإقطاعي على يد ممثلي البرلمان الجديد، أو كما يعرفون بالجمعية التأسيسية الوطنية، الذين تولوا إدارة شؤون البلاد. وهكذا ألغيت الحقوق الإقطاعية في عقارات الأراضي الزراعية، ليفقد النبلاء والكنيسة والشركات الخاصة جميع امتيازاتهم، وتتقلص بذلك أيضا سلطة الملك الذي أصبح حكمه سوريا. في عام 1791 قامت الجمعية الوطنية بسن دستور جديد مؤسسين به نظاما ملكيا دستوريا يتقاسم بموجبه الملك السلطة التشريعية مع مجلس تشريعي منتخب. ورغم كل هذا النجاح الذي حققته الثورة الفرنسية، إلا أن الأزمة الاقتصادية ما لبثت أن عادت من جديد، واحتدمت الأمور في فرنسا بسبب استغلال الملك سلطته في نقض القوانين التي أعطاها له الدستور الجديد، بل إنه عطل مشاريع بعض القوانين، الأمر الذي استفز الفرنسيين الذين خرجوا إلى الشوارع مجددا واقتحموا قصر تويلري الملكي في باريس. وانتهى الأمر باعتقال الملك وأسرته وإعدام الملك لويس السادس عشر وزوجته أنطوانيت بالمقصلة في ساحة الثورة المعروفة بالكونكورد حاليا عام 1793. ثم لحقت به زوجته إلى المصير نفسه بعد 9 أشهر لينتهي بذلك الحكم الملكي، وتتحول فرنسا إلى الحكم الجمهوري ليتولى ماكسيميليان روبسبير الحكم. ولد ماكسيميليان روبسبير عام 1758 في مدينة آراس الفرنسية لأب عاطل عن العمل وأم توفيت وهو في 6 من عمره. غير أن كل تلك العقبات لم تفت من عضد روبسبير، والذي استطاع أن يشق طريقه بنجاح حتى صار محاميا، وكان متحمسا كغيره من الثوار لآراء الفلاسفة الذين ساهموا بأفكارهم في قيام الثورة الفرنسية، مثل فولتير ومونتسكو وجون جاك روسو وديدرو. ثم ما لبث أن انضم إلى الجمعية الوطنية، حيث لمع نجمه بقوة بفضل خطبه الحماسية، واستطاع أن يسيطر على الجماهير الثائرة ببلاغاته وبالشعارات الرنانة التي برع في استخدامها. وهكذا صار الزعيم الأبرز بين كل زعماء الثورة الفرنسية، وله الكلمة النافذة بينهم.
ومع اعتماد أول دستور لفرنسا بعد الثورة الفرنسية، والذي تحول بموجبه نظام الحكم إلى نظام ملكي دستوري يتقاسم به الملك السلطة التشريعية مع مجلس تشريعي منتخب بدلا من الحكم المطلق، إلا أن هذا الأمر لم يرق لزعماء الثورة وعلى رأسهم روبسبير، والذي بدأ مع رفاقه بحشد الشعب للضغط على اللجنة الوطنية لإعلان الجمهورية، كما أنه كان من أشد المؤيدين لإعدام الملك لويس السادس عشر وزوجته، وهو ما تحقق بالفعل في النهاية. مع شعبيته الرهيبة انتخب روبسبير رئيسا لحزب اليعاقبة، ثم ما لبث أن انتخب كأول مندوب لباريس في المؤتمر القومي عقب سقوط الملكية التي مهدت له الطريق إلى عرش فرنسا. يبدو أن السلطة تخرج بالفعل أسوأ ما في النفس البشرية كما يقول البعض، فبالرغم من كل المبادئ والأفكار التي آمن بها روبسبير، وبالرغم من أن الثورة الفرنسية رفعت شعار الأخوة والعدل والمساواة، إلا أن روبسبير قد تنكر لكل تلك المبادئ، فقد انفرد بحكم فرنسا كحاكم مطلق لها، وأصبح كل همه هو البقاء في السلطة، ناسيا أو متناسيا أنه يكرر بذلك نفس الأمر الذي ثار عليه إبان الثورة الفرنسية، وهكذا اعتبر نفسه مصدر القانون، فلا يجسر أحد على معارضته أو حتى مناقشته، فكان مصير المعارضين هو الإعدام الفوري بالمقصلة بتهمة معاداة الثورة أو التخطيط لإعادة الملكية أو التعاطف مع العهد البائد أو غيرها من التهم التي تبرر سفك الدماء وقتل الأبرياء. غير أن أسوأ ما شرعه روبسبير هو قانون جديد يقضي بإنهاء المحاكمات بسرعة، خاصة بعد أن امتلأت السجون بآلاف الأشخاص الذين تم اعتقال الكثير منهم لمجرد الاشتباه في معاداة الثورة أو حتى نشر أخبار كاذبة أو بث روح اليأس. وهكذا ودون ما تحقيق يذكر، أعطى هذا القانون الجديد الذي تم تمريره في 10 يونيو عام 1794 الضوء الأخضر لإعدام الآلاف بذلك السلاح الرهيب المسمى بالمقصلة، والتي أخذت تجز الرؤوس جزا يوما بعد يوم. وازداد الأمر سوءا عندما قام المواطنون بالتبليغ عن جيرانهم إذا أعربوا عن أي نوع من المعارضة للحكومة، وعندما قدم هؤلاء الأشخاص للمحاكمة لم يعاملوا بإنصاف، بل لم يكن أمام القضاة وهيئة المحلفين سوى 3 أيام للبت في الحكم، وكان عليهم أن يختاروا ما إذا كانوا سيحكمون على المتهمين بالبراءة أم بالإعدام. فكان هذا القانون الجديد بمثابة بداية عهد الإرهاب الكبير، إذ زادت عمليات الإعدام في اليوم الواحد على نحو كبير في جميع أنحاء فرنسا، وكان معظم القتلى أبرياء بلا شك. ولم يكن من المبالغة أن يتم استخدام هذا المصطلح، فقد استخدم روبسبير نفسه مصطلح الإرهاب باسم العدالة وباسم الدفاع عن الثورة والحفاظ على جمهورية الدولة والعمل على عودة الملكية، وبتلك المبررات لم يسلم رفاق الكفاح من أذى روبسبير، فحتى خطيب الثورة جورج دانتون الذي صار جنبا إلى جنب مع روبسبير منذ بداية الثورة وحتى تولي روبسبير حكم فرنسا وقع هو نفسه ضحية لقانون الإرهاب الجديد، فقد اعترض على سياسة الإعدامات التي اتبعها روبسبير، فما كان من هذا الأخير إلا أن اتهمه بالعمل والتخطيط على إعادة الملكية وسيق إلى المقصلة ليقول أمامها جملته الشهيرة: الثورة تأكل أبناءها. ولم يكن هذا مصير دانتون فحسب، بل لقي الكثير من الثوار وزعماء الثورة الفرنسية حتفهم بتلك المقصلة لتهم مشابهة، من أبرزهم الثائران هيير وديمولان. وهكذا بلغ عدد ضحايا روبسبير 17,000 شخص خلال 10 أشهر فقط، بل ويقال أن عددهم قد تخطى 30,000، كان من بينهم عائلات بأكملها بما في ذلك الأطفال الرضع خشية من انتقامهم حالما يكبرون. مع إعدامه لرفاق الثورة، استشعر أعضاء المؤتمر الوطني المكون من الثوار الخطر على حياتهم، وأيقنوا أنهم سيلقون حتما المصير نفسه إذا ما فكروا يوما في معارضته، لذا قرروا التخلص من روبسبير قبل أن يقضي عليهم. وكما ورد في كتاب أشرار التاريخ، فقد تزعم باراس وديتاليان وهما من رجال الثورة تزعما المؤامرة على روبسبير، فجهز قوة عسكرية اقتحم بها دار البلدية، وألقي القبض على روبسبير الذي حاول الانتحار بعد أن أيقن المصير الذي ينتظره.
ونجحت إحدى الرصاصات بالفعل في أن تصيب فكه، لكنه نجا، ليتم اقتياده مع 17 من مساعديه إلى المقصلة ليشربوا جميعا من نفس الكأس الذي أذاقوها لغيرهم. وهكذا أسدل الستار على واحد من أسوأ السفاحين في التاريخ الفرنسي، الذي كان يعتقد أن بقاءه في السلطة هو السبيل الوحيد للحفاظ على جمهورية الدولة، دون أن يتصور أنه قد تحول إلى طاغية بعد أن كان ثائرا ضد الطغيان.